أهلا. لطالما حل موضوع العلاقة بين الخلل العقلي والإبداع ضيفا على عشرات آلاف الأطروحات والدراسات في علم النفس: الفصام، اضطراب ثنائي القطب، اضطراب الوسواس القهري، الاكتئاب، التوحد، وفقدان الشهية العصبي، وعشرات الأمراض التي اقترنت بحالة إبداع جامح وانتهى أصحابها للانتحار. وعلى مر العقود كان السؤال: هل تعزز الأمراض النفسية حالة الإبداع؟ وقد قوى من تلك الفرضية أن هناك علاقة. فعدد ضخم من المبدعين الذين انتهت حياتهم بالانتحار، شعراء، كتاب، رسامون، وممثلون، انتحروا بعد حياة متأججة بالإبداع والمرض العقلي أيضا. ولعل واحد من أبرز هؤلاء هو فينسنت فان كوخ. فان كوخ الذي عانى اضطراب ثنائي القطب وانتحر في سن 37، عاش حياة متأججة بالإبداع والمرض النفسي كليهما. فبالرغم من أن فان كوخ قضى نصف عمره بالتمام في المصحات النفسية إثر نوبات سعادة عارمة أو حزن قاتل، إلا أنه في نفس الوقت خلف وراءه أكثر من 2000 لوحة واسكتش، وهو عدد ضخم مقارنة بحياته القصيرة، ومقارنة أيضا بالوقت الضائع منها في العلاج النفسي. انتحار فان كوخ كان موضوعا دسما للعديد من الدراسات والأطروحات التي تناولت جدلية الخلل العقلي والإبداع والانتحار. وبالرغم من عدد التفسيرات والدراسات الهائلة حول مرضه وانتحاره، فقد سلط انتحاره الضوء بشكل لا يشوبه شك على المرض العقلي كمحرك للإبداع. ففي أواخر أيامه رسم فان كوخ عددا من اللوحات التي اعتبرها الأطباء بمثابة رسائل انتحار، مثل لوحة ليلة النجوم. والتي رسم فيها شجرة السرو تربط بين السماء والأرض. وقد عرف شجر السرو في تلك الفترة بأنه شجر المدافن والمقابر. فمن هو فان كوخ؟ ولد فان كوخ في 30 آذار مارس 1853 في جروت زوندنت بهولندا. كان فان كوخ رساما في مرحلة ما بعد الانطباعية، وأثرت أعماله المفعمة بالإحساس وألوانه الخاصة والجريئة تأثيرا كبيرا على الفن في القرن العشرين. كافح فان كوخ لمقاومة الاضطرابات النفسية والعقلية التي عانى منها، وظل فقيرا وغير معروف طوال حياته إلى حين توفي فان كوخ في فرنسا في 29 تموز 1890 في سن 37 إثر إصابة ناجمة عن طلق ناري. درس فان كوخ في مدرسة ميثودايست بويز، وقرر في خريف عام 1880 الانتقال إلى بروكسل، وأصبح فنانا. وعلى الرغم من أنه لم يحظى بأي تدريب فني، قدم شقيقه الأصغر ثيو الذي عمل موزعا للوحات الفنية الدعم المالي لفان كوخ، وهكذا بدأ التعلم من تلقاء نفسه. ساعد الفن على إبقاء فان كوخ متوازنا عاطفيا. وفي عام 1885 بدأ العمل على ما يعتبر أول تحفة له، بوتايتو إيترس. رأى فان كوخ الفن الانطباعي لأول مرة في باريس، وكان مستوحا من إسقاط اللون والضوء. وفي شباط فبراير 1888 استقل فان كوخ القطار إلى جنوب فرنسا، وانتقل إلى البيت الأصفر الصغير، وصرف أمواله على شراء الألوان بدلا من الطعام. عاش على القهوة والخبز، ووجد نفسه مريضا. وقبل مرور فترة طويلة أصبح واضحا أنه بالإضافة إلى المعاناة من مرض جسدي كانت صحته النفسية آخذة في الانحدار.
قبض على فان كوخ وأخذ إلى المستشفى، وفي 7 كانون الثاني يناير 1889 أفرج عن فان كوخ من المستشفى على أمل أنه سيتعافى بالرسم في الطبيعة، ولكنه لم يتمكن من العثور على السلام الداخلي وأدخل المستشفى مرة أخرى. بعد أن وقع سكان آرل عريضة تقول إن فان كوخ كان خطرا، قرر الانتقال إلى مشفى سان بول دي موسول وبدأ الرسم في حدائق المستشفى. أعماله تصنف حاليا ضمن أغلى الأعمال الفنية بالعالم، حيث بيعت لوحته إريسس مقابل 53.9 مليون دولار، وبيع البورتريه الذي يصور الدكتور غاشي بنحو 82.5 مليون دولار. وما زالت عمليات الاكتشاف للكثير من أعماله تجري حتى وقتنا الحالي، إذ عثر على لوحة في 2013 وأودعت في متحف فان كوخ في أمستردام. ولا تزال قصة حياة فان كوخ طويلة إلى أن اقتصرت على بعض منها. وفي الأخير لوحة أخرى هي حقل قمح مع غربان، والتي رسمها في يوليو تموز 1890، وهي أيضا آخر لوحاته. في اللوحة نرى ألوانا درامية داكنة وسماء غائمة وطيورا سوداء وممر بين الحقول مقطوع في المنتصف في إشارة منه لقرب نهايته. أطلق فان كوخ الرصاص على نفسه يوم 27 من نفس الشهر، ومات بعد يومين متأثرا بجروحه. لم توجد أبدا عقليات عظيمة دون أن يمسها الجنون. مقولة أرسطو. كانت معكم قصة فان كوخ.